لو أول مرة تشوفي قناتي أرجو الضغط على زرار أسفل الفيديو مكتوب عليه سبسكرايب أو اشتراك وانفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. أهلا بيكم، معاكم هند من قناة هند والأفكار البسيطة. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة جميلة جدا لعلاج أعراض البرد. ده مضاد حيوي طبيعي ومضمون 100%. بيعالج الكحة الشديدة والاحتقان والتهاب الزور والتهاب الشعب الهوائية. طيب تعالوا نشوف ايه هي المكونات اللي هنستخدمها. هنستخدم العسل، وهنستخدم عصير الليمون، ولو عندك الليمون اللي هو بيكون فريش ده بيكون احسن كتير. تعالوا نشوف طريقة التحضير. هناخد 3 معالق كبار من العسل، و3 معالق من عصير الليمون. المكونات تكون متساوية ونقلبهم مع بعض. قلبتهم مع بعض وبقت بالمنظر ده كده. عايزه اقول لكم الوصفه دي جميله جدا للكحه، بجد احسن كمان من الادويه لانها مجربه وضمناها 100%. طيب دلوقتي هقول لكم على طريقه الاستعمال. هتستخدميها على حسب مشكلتك. لو عندك كحه وصوتك مش طالع هتاخدي منها معلقه كل ساعتين. لو كحه شديده يبقى معلقه كل نص ساعه. استمري لحد ما تتعافي. الوصفه مش مناسبه للناس اللي عندها اي مشاكل في المعده. طبعا الكمية دي كبيرة، ممكن تحتفظي بيها في برطمان وتبدأي ان انتي تاخدي منها كل يوم على حسب مشكلتك. هتاخدي منها معلقة او نص معلقة. احتفظي بيها في برطمان يكون محكم الغلق. اتمنى الفيديو بتاع النهاردة يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو هنضغط على لايك وشير واشتراك عشان تشوفوني تاني. باي باي.